السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله سوف نتكلم على علاج السعال الحاد سواء عند الكبار أو الصغار. أول حاجة الإنسان يبدأ به لعلاج السعال هو مضاد حيوي، وهو يكون عبارة عن كيلو عسل، ملعقتين من القسط، ملعقتين من الحبة السوداء مطحونة، ملعقة صغيرة من البروبوليس، وملعقتين من حبوب اللقاح. إن لم يتواجد البروبوليس وحبوب اللقاح فالعسل والقسط الهندي والحبة السوداء إن شاء الله يكون كافي بإذن الله. تناول 3 ملاعق، ملعقة كبيرة صباحا، ملعقة كبيرة ظهرا، وملعقة كبيرة مساء قبل النوم. في خلطة أعطتنا نتائج جدا ممتازة، وهو أن تمسك رأسين من الثوم كاملين، تنقيهم وتحطهم في ربع لتر زيت الزيتون، يكون زيت زيتون نظيف، ثم تشرب كل 4 ساعات تشرب ملعقة كبيرة، كل 4 ساعات تشرب ملعقة كبيرة. عند النوم تدهن من هذا الزيت، تدهن به صدرك وظهرك عند النوم، والدهن يكون طبعا للكبار أو الصغار لابد من دهن الصدر عند النوم. من الأعشاب المفيدة لعلاج الكحة أو السعال هو الزعتر. الزعتر والريحان من أفضل الأعشاب لعلاج الكحة. حب الرشاد أيضا، ملعقة صغيرة من حب الرشاد في كوب ماء مغلي، يترك حتى يبرد ثم يشرب منه صباحا ومساء. بالنسبة للذين عندهم كحة مع بلغم، هؤلاء يجب أن يمتنعوا عن شرب الحليب ومشتقات الحليب، لأنه الحليب ومشتقات الحليب تزيد من البلغم. ويشربون الحلبة 3 كاسات في اليوم، صباحا وظهرا ومساء. فالحلبة جدا ممتازة، تنظف الصدر من الرئتين من البلغم. طبعا لا بد من التوقف نهائيا عن أكل السكر، لأن السكر يضعف المناعة، فلا بد من الامتناع من أكل السكر أثناء العلاج. ولو امتنع الإنسان طول حياته عن السكر لكان أفضل، ويستبدله بالعسل، يحلي بالعسل أو يحلي بستيفيا. فإن شاء الله إذا اتبعتم هذه النصائح ستنتهي بإذن الكحة في خلال 2 أو 3 على الكثير بإذن الله. من اليوم الأول ستشعر بالفرق بإذن الله. جزاكم الله خير وبارك الله فيكم، ونسأل الله أن يكون هذا الشريط واضح ومفيد للجميع. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.